احتمال مواجهة المنتخب المغربي لمنتخب الجزائر. كشفت منصة فينيك فوتبول أن مدرب المنتخب المغربي وليد الركراكي طلب من الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم البحث عن لعب مباراتين أمام منتخبات أفريقية من الصف الأول قبل انطلاق كأس أفريقيا 2023 في منتصف يناير المقبل. ويأتي طلب الركراكي بهدف تحضير المنتخب المغربي بشكل جيد للبطولة القارية وزيادة خبرة اللاعبين واختبار التشكيلة الأساسية قبل انطلاق المنافسة. وبحسب المنصة ذاتها فإن المنتخب الجزائري مرشح بقوة لمواجهة نظيره المغربي وديا في مباراة تاريخية وجماهيرية قبل كأس أفريقيا في ملعب محايد. وتأتي منتخبات أخرى مثل مصر والسنغال وكوت ديفوار صاحبة الضيافة في لائحة الترشيحات.